Tell them to keep going. Keep going. There is nothing that you cannot do. Don't let anyone tell you you can't do it. You can do it. Your mind is the greatest weapon that you've got in your arsenal. Have a great day. So tell them that you're going to come and meet them. I'm going to meet you all. Yeah, Dee We're said. going to do Carrauntoohil. Yeah. With DQ. Okay. We're going to do the DQ show. Look at this woman. DQ. She's only after finishing and she's doing press-ups and sit-ups. ورانا في كيلارني دوكا. هي مليح تلقى centre commercial، راك فاهم، تقدر تشارجي لداخل دانس ولا كيما هذا، نطلعو هنا لداخل، فاهم. الشير كاع خرجنا في طيراسه. ديور الناس هم. يا des appartements هذا ولا واش؟ خلنا les appartements. كاينه من ها شوف. من هي هذه راهم اللي يشوف هذه. ما عندهمش charger، لازم لك shopping center، فاهم. يا خويا نروحو نحوسو على بلاصة تاع camping يا خويا. نحطو منها. دير هذيك النقطة اللي تبان لك، عاود دير كارنتوي، دير كارنتوي. ولا انا راه مولي للجبل. هوتيل قلت لك، نسيت نقدروا نكامبيو هنا. هوتيل تقدر تغلي طوموبيل تما، هوتيل ما يغلقوش يا اخو. هاي منها هاي مشيها. قال لي نروح نمشوا منها يا روح دور فوق دور. دور هاي دخلها منها. في ال parc شوف. والله غابة هاك منها هاي. لا كو منها مع بين القراب الجبل، بصح تلقى بعيد شوية الله. اسمع. نعاود نولي نقاري في البارسا. درت ال rond-point هناك. كاينه طريق من هنايا واش لا؟ voilà. ناوي قوة يا مع ال sunset. تخرج من هنا ديرة. تحكونك داير هالاخرى نخرج من التاغه شغل défilé وندير بال GoPro. هاي جا بلاصة هنا. Voilà, now we're talking, man. Huh? Now we're talking. ما شاء الله. هنا نحطو مايلة شوية mais okay. مايلة شوية. لكم فيه هذه هاي شو voilà نحوسو وين نديرو نوايره اليوم ونديرو فيها camping، نحطو les tentes. I see you later. Voilà. صارت لنا غزوة يا خوتي، صارت لنا واحد القصة هكذا. كنا هنا مكامبين شعلوا في النار، صدم علينا واحد الإنسان ما عرفناش فاهم، غصبنا طفي النار طفي النار، you're not allowed to put fire here blah blah blah, you have 10 minutes to leave، 10 دقائق باش تروح. ايا وكمل مشى في الطريق هادي، عاود دار demi-tour، بدينا نسينياليو له، حبينا نهضرو معاه فاهم، ما حبش يحبس النار، راح ولينا شعلنا النار وصاي. دي يا خوتي. الشارع هادي Hello. We need to leave here. Yeah, but we just the way you said it, we just didn't understand because you came. I give you 10 minutes to get the fuck out of here. You don't have to talk to us like that, you know. I'm telling you now. Okay. Get out of here. Okay, that's okay. We will. But who are you? Huh? I'm the owner of this place. The owner of this place. Yes. Okay. You see, look, I'll just explain my thing, you know. Another person. I know. Okay. Light a fire. Okay. I get it. I get fined when you light your fire. Okay. Just 1 second, please. Just chill. Okay. Get out of here now. Okay. Wait, the reason we came here, before we came here, we asked some people, some houses before here, and we asked him for a spot for camping, and he said there is a like an empty abandoned house, and you can just come there. This is why we came here. Otherwise, if we knew that you're gonna like you have a problem with that, we'd never come You here. ask that person that they own the land. Yeah, he lives like a houses. Before we came here, we passed by houses and kids were playing outside. And we came all the way from Ennis. We did the hiking of the mountain today, and that's it. We just were looking for a spot to sleep and go to national park Go back tomorrow. down to the house and camp in his lawn. Okay, so there is no way we're gonna camp here No. anyway. So we have to go back. Yeah. Definitely. Okay, Yeah. that's it. Yeah. Now, okay, we'll go now. Go back to the house and ask him, can you camp in his lawn? Okay, that's fair enough. That's fair. That's fair enough. Yeah, fair enough. Thank you. ياسين. Oui خو. Good night, bro. Good night خو, tomorrow. صباح الخير خو. صباح الخير يا ياسين. ال jambe توجع فيه ال jambe مسكين. خلاص اصبح واحد الضباب يا Bon خاوتي، كما قلت لكم البارح كانت مشربكه شويه، صار فينا الباطل يا خوتي. حطينا la tente، سطالينا، شعلنا النار، حطينا الكراسه، وصدم علينا واحد البنادم في الليل يا اخو، في واحد البلاصه تخلع في الليل، طريق ضيقه وكذا. قال لك ما تكومبيوش هنايا، تحاوزنا تلفنا، ولينا عاودنا لايمنا الماتش. كنا عيانين بزاف parce que طلعنا الجبل هبطنا عاودنا ولينا بلاصه واحده. هنا خاوتي نوصيكم اللي يحب يكومبي في ايرلندا لازم دائما يفيريفي، تشيكي اونلاين، يشوف بلايص اللي مسموح فيهم ال camping، وما يسيي ما يكومبيش في private property، ما يكومبيش وين بلايص خاصه تاع الناس ديال كيف. parce que هنا كاين كي تخرج ال countryside عندهم بزاف الاراضي تاعهم، يقدر يجي يقول لك ما تكومبيليش في ارضي هذه قبل لا تكومبي. دوكا جينا Killarney National Park، غابه كبيره، نديكم معنا تشوفوها. Sorry, hi guys. Sony وشنو؟ Sony Edge something. زين ليك. اوه خويا، يا البلاصه هذيك كيش دايره. Oh my God. واو بسم الله. What's up, bro? اروح اروح او قاطع اروح اروح انت في اليوم اروح. ايه الله يبارك ماشي. ما شاء الله. شوف ستار هذا. انا نقدروا نشرو هذيك الاخرى يا اخو. وشنو؟ ايه دوك كاش ما نصيبوها ب 2 pound ولا 2 يورو. ايه اصبر، تشيك نقول لك واش تشيكي. واش نشري؟ تشيكي Dealz shop ولا 2 euro shop، هكذا اكتب 2 euro shop ولا Dealz. 2 euro shop. واش ديك كيش دايرة الطاونه هذه يا اخو. الطاونه هذه اسمه euro shop 2 euro shop. اه ماشي 2. ها؟ جايب الاحمر. وين نشوف الستنسي تاعو؟ لا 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 لا، جي زرق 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 واصفر 2 euro shop. دير Dealz تشوف. Dealz نكتب Dealz. اه Dealz. Dealz. Dealz DEAZ كذا car park. DE هكذا يا هكذا يا. والله دوم عايشين هنا كم يوم انا مرة ودي زين زوج مدير درت انت. درت ال Dealz الاخضر الكبير تا ورا ال Dealz. بط حلاب ما كانش لي داري. ها ال Dealz ها shit رايح نقاري دروك. هادي الحال. ها؟ هادي فيها معوقين. لا ما كانش قاعد يصايب لي بلاصة 5 minutes. واش راهم كاتبين؟ اني هنا انا بوليس كي يجيو هنا يقولوا راني هنا، ما يقول لك راني هنا، فاهم؟ ها انا نهضروا كاع 5 minutes ماشي غير شوف عم بيجي عم يعرشونا. قال علاش قاريتي؟ ايوا شوف. Discovering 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 tourist. راك تبان tourist يا اخويا، راك تبان سائح سائح وساح. ليك ما في سياح ولا يعرفونا. هذه شفت عليها البارح. شفت عليها اللي سقسيناها. سقسيناها في National Park. كانت تمشى هي والكلب ديالها. قالتنا ماشي قالتنا تغلق هذه. الغزالة وداير حاله ليه الغزال. الكرسي هذا. ها؟ ايه بصح لداخل في الشباك. قلت لك على هذيك لو كان دخلنا من l'hôtel، لو كان دخلنا من l'hôtel. يا اخو انا منا خويا، انا منا نطلق الجرون منا طيرها منا ونديها للغزال. كاين واحد الغزال، كاين واحد السرب تاع غزال راه مريحين تم، والبحيره منا. نهار اليوم بزاف واعر. خليتها فوق الكرسي. عم. وين الكرسي؟ هذا الكرسي. Okay, thank you so much. No problem. Lovely day. Oh, it's fabulous, isn't it? Fabulous. Hello, how are How you? you doing? Right, so we can just pull out every very nice and easy and getting back into the pack. We decided to have a little snack, so. We're in the national park. One of the things with the park is we have to try and stay on the path. طول الجبال اللي طلعنا لهم البارح، هذه هي السلسلة، هذه يسميوها the Killarney Ring. ودي يا خوتي اليوم تنتهي، هذا هنا تنتهي رحلتنا، تنتهي هذه المغامرة ويخلص هذا الفيديو. خويا ياسين، next destination ان شاء الله، خليوها لكم مفاجأة، next destination ان شاء الله، الوجهة الجاية خليوها مفاجأة. وان شاء الله خوتي السلام عليكم، تهلاو في رواحكم، ان شاء الله اللي في قلبه أمنية يحققها له ربي. دير الخير تلقى الخير خويا، دير الخير تلقى الخير. السلام عليكم. My.